السلام المتابعين ديالنا، كي دايرين la famille ديالنا؟ اش اخباركم؟ بخير وعلى خير. ايوا تحياتي للجميع. غنشارك معكم اخوتي هذا الفيديو ديال الروينه. شوف الروينه، والله القسم اخوتي حتى الروينه. تسحبت مشيت خلصت من الحانوت، بسطامي ها هو يلا حطيته. مشيت خلصت من الحانوت، كيهزو عندو الدراري ناري. شنو درت؟ شنو كيهزو عندو الدراري؟ اي حاجة كيبغيوها كيهزوها من عنده. ايوا قلت انا راه واقيلا لحقتني شي ثمن. منين قال لي 200 درهم، قلت له ويلي شنو تنتاكد؟ قال لي تاكد. قال لي راه ما كياخذوا والو، قال لي شي بيبوات ولا شي دارونات ولا شي حاجة، حيت بعض المرات هكا ما كنكونش مساليه ولا شي حاجة، تنقول لهم طرقوا للحانوت خذوا شي حاجة تترجعوا. صافي انا في بالي شي 500 درهم هكا، كان هادشي اللي قلت في راسي. حتى قال لي راه بعض المرات كيدوزو ما كياخذوا حتى حاجة وما كيقولوش ليا، راه كيقولوا صافي وكيزيدوا. دابا ملي صوتو قال لي 200 درهم، قال لي هذاك الشيء اللي كاين. ايوا صافي عطيتو 200 درهم ديالو وجيت. ايوا نشارك معكم اخوتي هذا الروتين هذا ديال هاد الروينه. راه كلشي مشى من المدرسة، لقيتها انا ووليد. وليد هو لاعب هنايا حدا هو صاحبو حدا الباب. شو والله ما عرفت منين غنجي لهاد الروينه هادي. فطروا في الكوزينة وخرجوا. راه اخوتي ما عرفتش متى غنحط هاد الفيديو هذا، راه الويفي صابح مقطوع. منين حليت هذاك ال live ديال الصباح صافي تقطع الويفي. المهم دابا راه شي تقريبا شي الوحدة هكاك ولا 1:30. اجي فين كنت؟ عندك راه كنصور عندك. دوز جيت ماما. اجي اجي اجي. واش هاد السيرفيت ما سخوناش لك؟ سير لبس قنا دارتك. قول للمتابعين ديالنا كي دايرين. كي دايرين؟ عييت. هاني كدوره. هادي ديال من؟ هادي ديال من؟ ديالك ولا ديال حميد؟ يلا لبس قنا دارتك. انا هاني. يلا لبسها. سير اجي لهنا للبيت ولبس قنا دارتك. باردة. باردة. حيد السيرفيت، راه حيد هذيك السيرفيت، حيد السروال، حيد القبيه ديالها وبقى في الشوط ولبس معاك هذيك وجي ريح تفرج. يلا سير. ماما ماما. ها والد. ندخل نكب عليه الماء. لا الماء البارد. لا سخون. سخن مقرش وسير خويا. يلا. لا باردة. لا باردة. نديك البحر وعوم هذيك الساعة بالماء البارد. ديك الساعة انت راك في الشمس. خويا راه دايرة الضفره طير لي ضفراني. راه حيدتو. اجي صايب هاد المجر اللي درتي ليه هكا، يلا زيد. اجي طويهم وحطهم تما في الناموسيه. نعم. راني كنصور والو، نزلت الصوت للتلفازه بلاتي نسالي ونتفرج، انا مقصر. اجي اجي هنا. قصرت وليد راه كنصور. زيد نقص الصوت مازال، زيد نقص الصوت. وليد كيسمعش خوتي وليد راسو كل حاجة. هاد التبقشيش خوتي ما كيساليش والله ما كيسالي. راك شوية بزاف ولا شوية؟ ها خذ خبيز. انا غنصايب لك البيض تاع صايب لوليدي لومليط. ايوا جي جيب الخبز. عطيني. يلا حامي. يلا بسم الله. نصايب انا وليدي لومليط. لا البيض راه جبتو، جيبيها الخبز. حال. هاك جيب جوج. الدراري الاخرين اخوتي مخرجين حتى ل4 5 حتى 6. لبنى عندها حفلة، دات المناضه، دات شي كيكة واقيلا. المهم انا ما طيبت حتى حاجة، هي اللي قالت لي غناخذ كيكة، قالت لي غناخذ كيكة. المهم المناضه هي اللي خديت لها من عند مول الحانوت، هي قالت لي غناخذ كيكة، ما عرفتش كي غدير ليها، واش غتاخذها طايبه ولا كيفاش غدير ليها، ولا غتاخذها هذوك الكيكات الصغار، الله اعلم. المناضه اللي خديت ليها. ايوا صافي بقيت انا وهاد الدؤدؤ الصغير. غندير ليه بخاطر ونصايب ليه اللوميط. هو راه مضروب على اللوميط. وما تنساوش من ال partage، الله يسهل عليكم. ديما كنطلبكم كنقول لكم غير ال partage، الله يرحم لكم الوالدين. بارطاجيو لينا الفيديوهات ديالنا والقناة ديالنا. نصايب ليه الاومليت. انا كنفطروا الدراري خوتي ما مشطبه. انا فيها ميتة الماما. جوج مرات تشطب هنايا الفراش اللي جمعت راه حيتهم فوق السداري وحطيتهم في الارض باش نجمع السدادر. اما هنا راه في الصباح منين جمعت شطبت، ودابا ها هي الثانية في التشطيبه. راكم عارفين الدراري ملي ها راه هو اللي تجيب الخبز. طواجن ديال لومليط. طويجين ديال البيض. اجي غسلي ديالك باش بلاتي بلاتي ندوز. ايوا خوتي العزاز، بعد ما ضربت انا ووليد الطويجين ديال البيض، وليد راه مشي يتسخر ليا يجيب ليا القزبر، ما بقاش عندي القزبر اخوتي، مشي يجيبوا ليا من الشارع. وجاب ليا اللوبيا. وليد راه كيتسخر تبارك الله، هو قبيح ماشي قبيح، مشاغب. اللوبيا اللي جاب ليا والد، المطايب كنطيبها انا بهاد الطريقة هادي. واخا هي زوينة اللوبيا، باش زوينة ترطب غير كطيب، ولكن انا ما كنتش معوله نصايبها للغدا. برافو وليد. زيد رامي مخلطة. فين هو بولا؟ كليتي؟ سير تريح، دوز سير دغيا عندك. ماما. مالك اخويا زربان؟ علاش ما جبتيش حتى الدار وكليتي؟ ماما ماما. تعال. صافي عادي، سير تفرج. وتبارك الله القزبر كي جابو وليد. وليد وليد، شكون اللي عطاك وليدي بحال هاد القزبر؟ فيها العواد. قولي وليد. لا. شكون اللي منين جبتيه؟ هاد العويدات خوتي راه ما كنرميهمش، كنديرهم في سكسو ولا رفيسه ولا بين وبين الرفيسه، ها ما يجيب الله. بعد ما نقطع العزاز ونرجع ان شاء الله. ايوا خوتي كما كتشوفوا نتوما، هي الكوكوط ديالنا درت فيها العطريه، الزيت، القزبر، اللوبيا، وخويت عليها الماء الطايب. الطريقة باش دغيا كطيب بالماء الطايب، الا ما كانش الماء الطايب كتعطل. صافي غنسد عليها راه دغيا غتصفى. كما قلت لكم الماء طايب. ما عجبنيش هاد الربيع اللي جاب ليا والد، لا خوتي ما عجبني. بغيت نقطعو نديرو في فريكو ولكن ما قادنيش هذا، وهاد الشيء عواد. صافي غندير ليها هكا ونحطو في الثلاجة، نصايب به شي ماكله اخرى، وتنجيب الربيع تنجيب الربيع ان شاء الله. نجيب واحد 10 دراهم ديال الربيع ونقطعها ونديرها في الفريكو، ولا 15 درهم ديال الربيع. هي اللي غتقل. نديرها في فريكو ونبقى نهز منها. هاد العويدات ما كرميهمش، كندير لهم هكا. كنحتاجهم. المعرمة كيتقاد الشلاطة. نسوي لك الصوت شوية نسالي. جوج مرات، جوج مرات وانا كنغسل الماعن. دابا ها هما غسلتهم. الغدا هو كيطيب، يعني ما غيخرجوا الدراري حتى 5:30. انا ووليدي يلاه كلينا l'omelette وغنخلي خلي الكوكوت طيب على خاطرها حتى يقرب هذاك العصر، عاد غيبداو الدراري يجيو من المدرسة وغيمشي وليدي يجيب parisienne. ملي يقرب العصر تيأذن كاع العصر، عاد غيمشي يجيب parisienne. وبعد ما طيب لينا اللوبيا وصافي الخوتي، هادشي اللي كاين. الصابون راه ما كاينش اليوم بعدا، غنصبن. ايوا خوتي كما قلت لكم ندير الصريف ديالي في البسطام. الكوزينة راه ساليت منها، غنخلي هذيك حيد يديك من سنانك، جمع رجيلاتك جمع. وليد راه لابس قلنا دارتو الشورت ديالو. صافي غنمشي نحيد عليا هاد باش محزمه، راه البيجامه ما هابطاش، ونحيد عليا الزيف حيت راه ملي كنبغي نطيب ولا شي حاجة كنبغي نشقى في الكوزينة عاد كنلبس الزيف. والبيت راه مجموع، بقاو ليا شي حويجات غنجمعهم ندخلهم للماريو. كما قلت لكم اخوتي بقاو ليا شي حويجات ندخلهم للماريو. البيجامه ديال الغزلان والبيجامه ديال الوالد وديال لبنى. هذه كتصلي بها لبنى، هذه كنلبسوها بعض المرات، يعني ملي كنبغي نصور بها عندي جوجات منهم ثوب واحد، وبعض المرات ملي كنبغيو نصليو هكا كنلبسوها، كنحطوها هنا حدا الصلايه، اللي بغات تصلي كتصلي بها. وبعض المرات راه كاينه حتى العباية عاوتاني اللي بغات تصلي كتلبسها. ايوا هادشي اخوتي اللي كاين، وهذا هو الفيديو ديالنا. قبلوا على الفيديوهات ديالنا، قبلوا علينا خوتي، حنا راه كنتشاركوا معاكم الحياة ديالنا البسيطة، لا اقل ولا اكثر، وما فيها حتى حاجة خوتي. الا عاونتونا بال like وال partage وحركه explore، حركة explore كاين اللي ما كيعرفهاش، هي هذاك السهيم التحتاني كتكليكيو عليه وكتجروا هكا واحد 3 نقيطات وكتكليكيو عليهم كتضربوا في الشاشة، هذيك هي حركة explore. والله يسهل عليكم اخوتي، ما تنساونيش كما قلت لكم بال like وال partage، جزاكم الله خيرا، والله يدير تاويل ديال الخير للجميع، وتحياتي. كي غادي.